دعاء الرزق أخي الحبيب، إذا عصفت بك أمواج الفقر والحاجة والقلة والديون والهموم، التجئ إلى هذا الدعاء الذي علمنا إياه الحبيب عليه الصلاة والسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. احفظ هذه الآيات وكرر آخر مقطع فيها: وترزق من تشاء بغير حساب، والله لن ينساك أبدا إن شاء الله.